الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه. إنه الآن فرصة كبيرة وفرصة عظيمة لتعلم العربي. نحن في فصولهم في مسجد وفي الكتاب كله باللغات العربية، ومعكم الأساتذة العربية يوافقكم دائما. هذا هو فرصة ذهبية لكم، فرصة جميلة. وبعد الزمان لقد تتخرجون من الشغل لا من هذه الفرصة، ولا يأتي هذا الوقت لكم. أنتم تتمنى نحن نتعلم العربي لكن لا تجد أحد يعلمكم. فهمتم يا شباب؟ فهمتم؟ الفصل الأول إلى الفصل السادس فهمتم؟ أيوة يا شباب، وهذا أنتم من اليوم كلكم من اليوم تتعلم العربي وتتكلم العربي مع أصحابكم.